prépare maintenant pour cette qualification demi-finale. Je pense qu'on a fait vraiment des bons matchs contre une très grande équipe qui l'année passée a éliminé Ali. Et on est très content maintenant de cette qualification et on espère d'obtenir de bons résultats aussi en futur. بشكرك على تهنئتك واعتقد احنا عملنا نتيجه كويسه قدام فرقه كبيره يعني خرجت النادي الاهلي من البطوله السنه اللي فاتت واتمنى ان شاء الله في دور النصف النهائي نعمل نتيجه كويسه ونحقق نوصل لمكان اعلى. Faire de bonnes équipes, mais je pense maintenant on voit qu'on a beaucoup de bons joueurs ici à la Lali. On va utiliser tout le monde, on essaye d'utiliser tout le monde comme on a toujours fait cette saison. هو بيقول لك هو بالنسبه لحضرتك بتسال سؤال التدريب بيقول لك انا احنا بشتغل مع روني فايلر بقالي كتير اشتغلنا في اندرلخت وعملنا شغل كويس وكان نفسنا نفس سياسه التدوير الروتيشن دي كنا بنعملها في اندرلخت ووصلنا لغايه دور ربع النهائي وخرجنا قدام مانشستر يونايتد اللي خد البطوله في ساعتها في السنه دي يعني وده طريقه لعبه المفروض ياخد وقت اكتر عشان برضو احنا عندنا لعيبه كويسه المفروض ناخد وقت اكتر عشان نعرف طبعهم ونعرف ادائهم ايه وهو بيقول موضوع الروتيشن ده بيعمله في كل الانديه مش بس هنا في الاهلي. Très grande pression et qui c'est un club qui est habitué à gagner. Il faut aussi considérer qu'il y a aussi des autres grands clubs en Afrique. On a vu aujourd'hui Mamelodi Sundowns, c'est une très bonne équipe. Il y a des autres, mais maintenant on est dans les derniers quatre en Afrique. Ça c'est magnifique et on espère de continuer comme ça. وبيقول لك طبعا احنا عارفين لما جينا مصر عارفين الاهلي نادي كبير فريق كبير وليه جماهير وده بتعمل ضغط عليه عشان يحقق نتائج ايجابيه بس برضه فرقه زي سان داونز مامودي سان داونز فرقه برضه كبيره اللي احنا كسبناها النهارده اللي انا خرجناها من البطوله النهارده وعملنا ضغوط بس الموضوع انك توصل يعني فكره انك توصل في اخر افضل اربع فرق في افريقيا دي حاجه كويسه المفروض نكمل في كده عشان نوصل لمكان افضل. Et c'est un très bon niveau avec des très très bons joueurs, c'est clair. Il y a des joueurs très intéressants en Égypte et aussi l'équipe nationale, c'est vraiment une bonne équipe. بيقول حضرتك طبعا كرة القدم المصرية متقدمة جدا وبدليل ان في فرقتين من اخر اربع فرق في دوري ابطال افريقيا من مصر فمعنى مصر الكرة المصرية كويسة وبيقول برضه المنتخب الوطني مستواه كويس وفي لعيبة كويسين متميزين في الدوري المصري المصريين. Et après on a aussi on a à l'Ali des joueurs qu'on doit utiliser, ils sont des professionnels, ils jouent pour l'Ali, on doit essayer de faire les rotations aussi parce qu'on a beaucoup de matchs et on veut faire dans toutes les compétitions, on veut essayer de gagner. بيقول حياتك هو فكره التغيير اول حاجه بتحط الخطه المرونه الخطيه اللي بتقولها دي بتقول طبعا لازم تكون موجوده على حسب الخصم بتاعك بتحط الخطه على حسب الخصم بتبنيها على حسب الخصم اللي قدامك وفكره ان عندك لعيبه كويسه سواء من المحترفين في مصر من الاجانب يعني او اللعيبه المحليين بتدي له قماشه ممكن يقدر يحط اكتر يعني بيغير التشكيل بشكل دوري بيعمل روتيشن ده عشان يقدر يستخدم اكبر عدد كتير من اللعيبه علشان في اكتر من بطوله في دوري في بطوله افريقيا في كاس مصر فتدي فرصه للعيبه انها تريح ويدخل لعيبه تانيه مكانها واللعيبه كلهم تبقى مستوى واحد. Vers tout le monde, vers les supporters de l'Ali, parce qu'on sait que c'est un club très important. بيقول اه طبعا جماهير كتيره واكيد عايزينهم يكسبوا هم عايزين يكسبوا انا وعدهم ان احنا نشتغل بجديه وندي كل عندنا وندي اقصى جهدنا في التدريب عشان نحقق افضل نتائج عشان وطبعا في فرق تانية المفروض بقى ليها احترام بنحترمها بس احنا نحاول ندي اقصى ما عندنا عشان نحقق افضل نتائج عشان نسعد الجماهير.